السلام عليكم. ان شاء الله في هاد لا سيونس هادي غادي نديرو لا سويت ديال travaux pratiques 3 في le langage de programmation JavaScript. Alors, on va commencer par le huitième exercice. L'énoncé ديال l'exercice 8 كيقول لك programmer un changement entre deux images toutes les 2 secondes. Ça veut dire أول حاجة خاص يكونوا عندي جوج ديال لي زيماج. هاد لي زيماج من بعد جوج ديال الثواني غادي يبقاو دو طون زون طون كيتشونجاو، غادي يوقع واحد الشونجمون ديماج من بعد جوج ديال الثواني. يعني غادي تكون عندي ليماج الاولى، من بعد ما غادي دوز جوج ديال الثواني غادي تولي كتبان ليماج الثانيه، من بعد ما غادي دوز جوج ديال الثواني غادي تولي كتبان ليماج الاولى اكسيتيرا. يعني هذه هي لا بارتي الاولى في لينونسي ديال ليكزارسيس 8. Donc comme d'habitude on va commencer باش بلا création ديال واحد document ou bien واحد la page HTML. طبعا la structure ديال document HTML qui commence de la balise HTML ou chez célib /HTML en même temps qui contient جوج ديال les éléments plus importants, l'élément head اللي قلنا كيمثل l'entête ديال la page et l'élément body اللي قلنا كيمثل le contenu ديال la page. Donc اول حاجه غادي نحطو لا باليز script slash script وفي وسط هاد لا باليز سكريبت سلاش سكريبت طبعا خاصنا نحطو شنو، خاصنا نحطو البروغرام جافا سكريبت ديالنا. يعني راه عندنا لو شوا، حيتاش ديجا فاش كنا شفنا لي كور بريسيدون كنا قلنا سوا نديرو لا كرياسيون ديال واحد لا باج اللي تكون كونساكري جوستومون لو لونغاج جافا سكريبت، سوا نكريو ان دوكيمون HTML ونحطو لا باليز سكريبت سلاش سكريبت ونحطو في وسط منها هداك بروغرام او بيان هادوك لي انستركسيون ديال جافا سكريبت. دونك غادي اول حاجه غادي نديرو ديكلاراسيون ديال دي فاريابل باغ اكزومبل اكس و اي. غادي نجي ندير من بعد ما تنديرو الديكلاراسيون تنديرو لينيسياليزاسيون ديال كل فاريابل، يعني كل متغير غادي نعطيوه واحد لا فالور. دونك x هو عبارة على اش، عبارة على واحد الاري، عبارة على واحد تيبل. شنو غادي نحطو فيه؟ غادي نحطو فيه لي شومان، يعني غادي نحطو فيه دي فالور سو فورم ديالاش ديال الشومان ديال داك لي زيماج اللي حنا بغيناهم دو طون زون طون يكونوا تيبانو. دونك قالك في لينونسي د ليكزارسيس جوج ديال لي زيماج. دونك ديجا انا عندي دي زيماج بلو نون ديال E1 E2 l'extension .jpg. دونك غادي تكون عندي l'initialisation ديال المتغير اي غادي يكون كيساوي 0، ومن بعد شنو غادي ندير؟ غادي ندير لا كرياسيون ديال واحد الفونكسيون نعطيها باغ اكزومبل واحد السميه ديال ماي بيك، يعني كيبقى مجرد مسمى ممكن تعطيها السميه اللي بغيتي. وكم دابيتود في وسط هاد لا فونكسيون هادي عاوتاني غادي ندير ديكلاراسيون ديالاش ديال دوطخو فاريابل. غادي يكون عندي باغ اكزومبل فاريابل دبليو لينيسياليزاسيون ديال هاد المتغير. الوغ اجي نشوفو دبليو في هاد الحاله هادي شنو غادي يكون كيساوي. اول حاجه باش نقدو نديرو لافيشاج ديال واحد ليماج راه حنايا مطالبين باش بواحد لا باليز اللي سميتها ايماج اللي كتاكسبتي واحد لاتريبيو اللي سميتها سورس. سا دير يعني في لو طون فاش كنا شفنا الدوكيمون HTML قلنا باش نقدو نديرو لافيشاج ديال واحد ليماج في لاباج ديالنا خاصنا اوبليغاتوارمون واحد تاغ او بيان واحد لا باليز اللي هي لا باليز AMG. سا دير لا باليز ايماج. الوغ غادي نجي غادي نحط لا باليز ايماج ديالي هنايا. دونك الاتريبيوت سورس ونعطيها واحد ليدونتيفيون اوبليغاتوار مثلا ايدونتيفيون دبليو. نشاو لو شوا ديالك يعني اي دي سا دير ايدونتيفيون هاديك لا فالور اللي كي اكسبتيها هاديك، يعني لا فالور اللي جي اكسبتيها ليدونتيفيون راه فالور الياتوار
نتا و لو شوا ديالك. من بعد شنو غادي نديرو؟ غادي بعدا غادي نديرو لينيسياليزاسيون ديال الفاريابل دبليو. دونك المتغير دبليو غادي يكون كيساوي شنو؟ غادي يكون كيساوي الشومان ديالاش ديال داك ليماج اللي ليدونتيفيون ديالها دبليو. يعني باش نقدو نديرو لافيشاج ديال داك لي زيماج اللي حنا بغينا، خاصنا اوبليغاتوار شنو؟ هاديك لاباليز اللي سميتها ايماج، وهاديك لاباليز اللي سميتها ايماج بحكم اننا غادي يكونوا عندنا جوج ديال لي زيماج، وهاد لي زيماج غادي يكون عندهم واحد البروغرام اللي كيمكننا باش دو طون جون طون سا دير من بعد جوج ديال الثواني يوقع واحد لافيشاج ديال ليماج، خاصنا اوبليغاتوار نعطيوها واحد ليدونتيفيون. ومن بعد فاش غادي نجيو نديرو لينيسياليزاسيون ديال هاد المتغير اللي هو دبليو، غادي نقولوا له لا فونكسيون اللي سميتها document point get element by id. Ça veut dire هاد لا فونكسيون اللي سميتها document get element by id كيف حل اللي هنا كتقول عندي واحد الاليمنت، عندي واحد الاليمون، واحد العنصر اللي ليدونتيفيون ديالو باغ اكزومبل ايت ايغال واحد لا فالور الياتوار. حنايا لا فالور اللي عطيناها ليدونتيفيون كانت هي دبليو. دونك اوتوماتيكمون هاديك لا فالور اللي نتا كتعطيها ليدونتيفيون راه خاصها اوبليجي تكون عندك هنايا. دونك قلنا لا فونكسيون دوكيمنت جيت اليمنت باي اي دي، يعني في هاد الحاله هادي راه كيف حل اللي كنقول عندي واحد العنصر اللي عنده واحد ليدونتيفيون اللي باغ اكزومبل كيساوي دبليو، بغيت ناخدو لحد الساعه كيف حل اللي عطيت واحد التعليمه، واحد لانستركسيون اللي كتدل على ان واحد ليدونتيفيون او بيان واحد لاباليز كي بورت واحد ليدونتيفيون اللي كيساوي دبليو. فهاد الحاله هادي غادي ناخدو منها واحد الحاجه، يعني لحد الساعه مازال ما ديتيرمينا، يعني مازال ما حددناش شنو هي الحاجه اللي غادي ناخدو. كما لاحظتوا يعني في لي سيونس ايكولي فاش كيكون عندي واحد الزون دو تكست، واحد لو شون، يعني سا دير واحد الانبوت دو تيب تكست، راه حنا كنا كنديرو الريكوبيراسيون ديال داك لا فالور كي اكزيست في داك الزون دو تكست عن طريق نفس لا فونكسيون اللي سميتها document get element by id. مي كنا كنقولوا له شنو هي الحاجه اللي حنايا بغيناها من داك الزون دو تكست. طبعا حنايا باغيين لا فالور، كنا كنقولوا له بوين فاليو. اما دابا راه نوترو اوبجيكتيف هو ان ليماج بما انها دو طون جون طون غادي تكون كتبدل، يعني في هاد الحاله راه ماشي لا فالور ديال ليماج اللي كتبدل، راه السورس ديال ليماج اللي كيتبدل. دونك من بعد شنو غادي نديرو؟ غادي نقولوا له باغ اكزومبل if شنو if اي. دونك اي ديجا كنا درنا لها يعني الديكلاراسيون ديالها، يعني هو عبارة على واحد المتغير جلوبال ديجا تيساوي زيرو. راه حنايا درنا الديكلاراسيون ديال هاد الفاريابل اللي هو اي، حيتاش هو اللي غادي يكون باغ اكزومبل كيمثل لاندكس ديال كل ايماج. دابا هاد ليماج هادي راه كاينه في لاندكس او بيان لا بوزيسيون اللي كيساوي زيرو. اما هاد ليماج هادي ديجا كاينه في لاندكس او بيان لا بوزيسيون ايت ايغال ا 1. دونك ديجا شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا نقولوا له باغ اكزومبل اف اي مالها اصغر من شنو؟ من لا لونغور ديالاش ديال داك الاري. ديجا الا مشينا شفنا الاري ديالنا غادي نلقاونا حطيناها في واحد المتغير اللي هو اكس. دونك اي اصغر من اكس بوين لاند سا دير يعني بحال اللي كتقول له خاص اي ديالي مالو يكون دائما سو واحد الكونديسيون اللي هو اصغر من لاند. علاش؟ حيتاش نورمالمون في لافيشاج ديال لي زيماج خاصنا نافيشيو هذاك العدد ديال لي زيماج اللي حنا عندنا. يعني الا كانوا عندي 10 ديال لي زيماج خاصني نافيشي جوستومون 10 ديال لي زيماج، ماشي نافيشي 10 ديال لي زيماج وفي التالي لو طون فاش يوصل ليا العشرة ديال لي زيماج باغ اكزومبل يبقى هو غادي وتيكمل دي زيماج من عنده، يعني تيدخل دي زاندكس لي هما نيكزيستو با. على داكشي خاصنا اوبليغاتوار نحطو هاد الكونديسيون هذا اللي هو اف اي، يعني المتغير اللي ديجا تيساوي القيمه ديال زيرو خاصها تكون دائما سو واحد الكونديسيون اللي هي اصغر من لا لونغور ديالاش ديال داك الاري او بيان ديال داك الطابل اللي حطيناها في المتغير اللي هو x. دونك شنو غادي دير؟ بما انها اصغر
من لا لونغور ديالاش ديال الاري ديالنا، غادي دير واحد لانكريمونطاسيون باغ ان. يعني في الاول شنو غادي يوقع؟ القيمه ديال الاندكس غادي تكون كتساوي زيرو. ها هي هادشي، يعني اول فالور غادي تكون عندي غادي تكون كتساوي زيرو. فاش غادي تكون كتساوي زيرو شنو غادي يوقع؟ غادي يوقع لافيشاج ديال ليماج او بيان لافيشاج ديال لا فالور كي اكزيست في الاندكس اللي كيساوي زيرو. هي هادي، هاد لا فالور هادي اللي كاينه في هاد الاري راه اكزيست في الاندكس اللي هو زيرو، يعني غادي تافيشا ليا هاد ليماج هادي. الوغ من بعد شنو غادي يوقع؟ غادي يوقع واحد لانكريمونطاسيون باغ ان، يعني ما حد الكونديسيون ديالي مازال محقق، اشاك فوا غادي توقع لانكريمونطاسيون باغ ان. يعني اي الى عودنا شحال كتساوي؟ راه كتساوي زيرو. حنايا ديجا درنا لينيسياليزاسيون ديال هذا المتغير، يعني اول قيمه كتكون عند المتغير اي هي زيرو. زيرو اصغر من شنو؟ اصغر من لا لونغور ديالاش ديال داك الاري. الا جينا للاري ديالنا غنلقاو بانه ايت ايغال ا 2. ها واحد ها جوج، يعني الاري ديالي كيساوي جوج. اجي نطبقوا القاعده اي، دونك حنا غادي نحاولوا نديرو التعويض. قلنا اي في المره الاولى كتكون كتساوي زيرو. زيرو واش اصغر من جوج؟ فعلا زيرو اصغر من جوج. شنو غادي يوقع؟ البروغرام غادي افيشي ليا هاد ليماج هادي كي اكزيست في الاندكس اللي هو زيرو. سا مارش. الوغ من بعد شنو غادي يوقع؟ غادي توقع لانكريمونطاسيون باغ ان. يعني ايديالي في المرحله الثانيه ما غاديش تكون كتساوي زيرو، غادي تولي كتساوي واحد. غادي تولي كتساوي واحد. واحد واش اصغر من جوج؟ فعلا واحد راه اصغر من جوج. شنو غادي يوقع؟ غادي يوقع لافيشاج ديال ليماج الثانيه. سا مارش، غادي يوقع لافيشاج ديال ليماج الثانيه. من بعد شنو غادي يوقع؟ غادي يوقع لانكريمونطاسيون باغ ان. يعني ايديالي في المرحله الثالثه غتولي كتساوي جوج. يعني في هاد الحاله هادي هو دخل سا دير اي ولات كتساوي جوج. وإلا جينا نشوفو الكونديسيون ديالنا واش جوج صغر من لا لونغور ديال الاري اللي ديجا قلنا ايت ايغال ا 2، فهاد الحاله هادي الكونديسيون ديالي ما غاديش يكون كيتحقق. الا كان الكونديسيون ديالي ما كيتحققش شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا نرجعو ليماج الاولى. خاصنا نرجعو ليماج الاولى، يعني غتبان لك ليماج الاولى من بعد غتبان لك ليماج الثانيه، ولكن انا ما عنديش ليماج الثالثه باش عاود تبان. يعني اوتوماتيكمون راه خاصو يعاود يرجع ليا ليماج الاولى. غادي نجيو لهنا ون اجوتيو إلز إيمالها إيت إيغال أ زيرو. سا فو دير لو طون فاش غادي نوصلو لهاد الكونديسيون هذا اللي هو كونديسيون غير محقق لأن جوج راه ماشي أصغر من جوج، شنو غادي يوقع؟ غادي تولي لا فالور إنيسيال ديال إي إيت إيغال أ زيرو. وإلا مشينا شفنا غادي نلقاو بأن زيرو راها هي اللي كتمثل لاندكس الاول في الاري. ولا مشينا شفنا لا فالور كي اكزيست في داك الاندكس راها هي ليماج الاولى. ولكن لا لونغور ديالنا خاصنا اوبليغاتوارمون مالها نقصو منها رقم واحد. علاش؟ لان شنو جي وقع؟ غادي تافيشا ليماج الاولى، غتافيشا ليماج الثالثه، وغادي تبان لينا حتى ليماج الثالثه. يعني ليماج الاولى كاينه، ليماج الثانيه كاينه، باغ كونطخ ليماج الثالثه ما كايناش. علاش؟ لان ديجا حنا ما قدمنالوش ليماج الثالثه. غادي تافيشا ايماج، راه ماشي غادي تبان لكم ليماج، غيبان لكم جوستومون يعني داك الكارو كيدل على ان واحد ليماج نورمالمون راه خاصها تكون هنايا مي هي ما كايناش. بحال دابا ليكزومبل منين كتحطوا واحد ليماج تيكون السورس ديالها انكوريكت، شنو تيوقع؟ كتعطيك جوستومون غير داك الايكون اللي كتمثل لك الايماج. هادشي اللي غادي يوقع. راه على داكشي مشيت لا لونغور ديال الاري ونقص منها واحد، لان ديجا انا عندي جوستومون جوج ديال لي زيماج، وهاد لي زيماج راه في الاري ديالي كنبداو باش بالاندكس اللي كيساوي زيرو.
ومن بعد عاد كنبقاو غاديين حنا كنديرو لانكريمونطاسيون باغ ان، يعني 0 1 2 3. ولكن لا لونغور ديال هاد الاري راها كتساوي جوج. يعني شنو غادي يوقع؟ غادي افيشي ليماج الاولى وغادي افيشي ليماج الثالثه وغادي افيشي ايماج هو. علاش؟ لانه تيدخل غادي افيشي ليماج الثالثه كما قلت لكم بالطريقه ديال انها مالها، انها كاع ما كاينه، يعني فحال اللي راه الشومان ديالها انكوريكت. يلا اجي نديرو ليكزيكسيون ديال هادشي ونشوفو. دونك قبل ما غادي نديرو طبعا ليكزيكسيون خاصنا شنو هي الحاجه اللي غادي نيكزيكوتيو. دونك دبليو في هاد الحاله غادي تكون شنو كتساوي؟ غتكون كتساوي اكس ديال اش دو اي. ولكن راه الا جينا قلنا له جوستومون المتغير اللي هو دبليو كيساوي اكس دو اي، فهاد الحاله هادي راه حنايا ما حددنالوش شنو هي القيمه اللي غادي تكون عند دبليو كوم الفو. راه دبليو خاصها اوبليغاتوار بوان اس ار سي. سا فو دير راه اشاك فوا لو سورس ديالاش ديال ليماج غادي يوقع له واحد شونجمون. يعني اكس قلنا كتمثل هي داك الاري، اما اي هي اللي كتمثل لاندكس. سا دير منين غادي يكون لاندكس زيرو راه اوتوماتيكمون لا فالور ديالو هي القيمه ديالاش ديال ليماج الاولى. منين غادي يكون واحد راه هي القيمه ديالاش ديال ليماج الثانيه اكسيتيرا. دونك شنو غادي نديرو دابا؟ غادي نجي بعدا نحيد هاد موان ديال لا لونغور باش تاتح ليكم الفكره. نديرو انجستري ونمشيو نديرو ليكزيكسيون ديال هاد لاباج هادي ونشوفو شنو هي الريزولتا اللي غادي تكون. اول حاجه بما اننا درنا واحد لا فونكسيون خاصنا اوبليغاتوار شنو؟ خاصنا اوبليغاتوار واحد ليفينمون اللي يقد يدير لينا ليكزيكسيون ديالاش ديال هاد لا فونكسيون. و ليفينمون الى عقلتو معايا هو اولود، يعني اوبليجي خاصنا نمشيو للبادي ونقولو له اولود. علاش؟ باش هو دو مانيير اوتوماتيك في الشارجمون ديال لاباج اول حاجه غادي كومونسي بلافيشاج ديالها هي هاد لا فونكسيون هادي اللي نتا قدمتيلو. دونك اكطواليزي. دونك هانتوما كما كتلاحظوا عندي واحد ليماج، مي لحد الساعه ليماج ديالي ما غادي دير حتى شي شونجمون، يعني راه ماشي دو طون زون طون غادي دوز. علاش؟ لاننا ديجا كنا شفنا في لي سيونس ايكولي باش نقدو لي زيماج ديالنا نعطيوهم واحد لو طون اللي يبقاو باغ اكزومبل اشاك داك لو طون كيوقع ليهم واحد شونجمون. شنو خاصنا؟ اكزاكتومون خاصنا هاديك لا فونكسيون اللي سميتها set time out ou bien set interval. دونك نديرو set time out، نفتحو الاقواس ديالنا. لا فالور الاولى او بيان بارامتر الاول كي اكسبتي السميه ديال داك لا فونكسيون اللي هي ماي بيك. اي انسويت هنايا نعطيوه لو طون اللي حنايا بغيناه لو طون زون طون بيه يبقى تيدوز، يعني لافيشاج ديالاش ديال ليماج غادي تكون من بعد واحد جوج ديال الثواني اللي طلبوها منا في لي لونسي ديال ليكزارسيس. الوغ نديرو اكطواليزي. دونك عندي هاد ليماج هادي كما كتلاحظوا من بعد ما كدوز جوج ديال الثواني كيوقع لافيشاج ديال ليماج اللي من بعد منها. وهانتوما هادي هي داك القضيه اللي كنت شرحت لكم، قلت لكم خاصكم اوبليغاتوار في لا لونغور تنقصوا واحد، لان ديجا القيمه ديال لا لونغور شحال كتساوي؟ كتساوي جوج، وحنا عندنا جوستومون اندكس 0 اي 1، يعني راه كيف ما كان الحال راه رقم جوج تيبقى اكبر من 0 واحد، على داكشي هو تي انكريمونتي لنا بواحد، يعني القيمه ديال راه ما كتبقاش كتساوي واحد كتولي كتساوي جوج، يعني في الحاله راه دخل راه انكريمونطا باغ ان. هذاك الشيء تي افيشي لينا هاد ليماج، وهاد ليماج طبعا كاع ما كاينه. الوغ هنايا في لا لونغور شنو غادي نديرو؟ غادي نقولو له موان زان باش ما يبقاش تي افيشي لينا هاديك ليماج. دونك اكطواليزي كوم دابيتود. ليماج الاولى من بعد جوج ثواني غتبان ليماج الثانيه اكسيتيرا. فاش ما غاديش يتحقق داك الكونديسيون غادي يرجع لنا ليماج اللي هي كتمثل لا بوزيسيون او بيان لاندكس زيرو. دونك ها ليماج الاولى، من بعد جوج ثواني ليماج الثانيه، من بعد جوج ثواني ليماج الثالثه اكسيتيرا. الوغ اجي دابا نشوفو لا سويت ديال هاد ليكزارسيس هذا.
من بعد قال لك ajouter يعني l'énoncé ديال l'exercice la suite ديالو قال لك ajouter un bouton pour arrêter le défilement et un autre pour le reprendre. Ça veut dire دابا انا عندي هاد لي زيماج هادو دو طون زون طون تيدوزو يعني من بعد جوج ديال الثواني كيوقع واحد شونجمون ديال لي زيماج. دابا انا بغيت واحد البوطون، مثلا هذيك البوطون نعطيها انا السميه ديال ستوب. لو طون فاش غادي نكليك على هاد البوطون اللي سميتها ستوب شنو غادي يوقع؟ لي زيماج ديالي ما غاديش يبقاو كيدوزو من بعد جوج ديال الثواني، يعني غادي يوقع واحد ستوب في المومون اللي انا كليكيت عليها على داك البوطون. يعني الا كليكيت على البوطون دابا هاد ليماج هادي اللي كتبان لكم هي اللي غادي تبقى واقفه فيها. ومن بعد غادي تكون عندي عاوتاني دوطخ بوطون باغ اكزومبل اللي سميتها روبرون، يعني فاش نكليكي على روبرون لي زيماج ديالي يعاودو من جديد تيدوزو دو طون زون طون. كليكي على ستوب يحبسو، كليكي على روبرون يبقاو كيدوزو. الوغ شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو ديكلاراسيون ديال متغير نعطيوه باغ اكزومبل y. غادي نجي لهاد set time out، يعني غادي ندير لينيسياليزاسيون ديال الفاريابل اللي هو y طبعا غادي يكون كيساوي داك لا فونكسيون كي سابيل set time out اللي كتمكنني باش نقد نافيشي دي زيماج من بعد جوج ديال الثواني. ومن بعد شنو غادي ندير؟ غادي نجي نكريي دوطخ فونكسيون. هاد لا فونكسيون هادي طبعا نعطيها السميه ديال ماي ستوب ولا يعني كيبقاو مجرد مسميات، عطيو السميه اللي بغيتو. شنو غادي نجي ندير هنا؟ غادي نجي نحط جوستومون واحد لا فونكسيون اللي غادي تمكنني باش نقد نوقف هاد الشونجمون ديال لي زيماج من بعد جوج ديال الثواني. وطبعا هاد لا فونكسيون هادي سميتها clear time out. clear time out كيف حل الا قلنا لو كونترير ديال set time out. set time out كتمكننا باش من بعد واحد لا دوغي يوقع واحد الشونجمون معين. باغ كونطخ clear time out كتخلينا في ليطا انيسيال، يعني في حل اللي راه حنايا ما دايرين حتى شي سكريبت، جوستومون حاطين ايماج، هذيك ليماج كتبقى ستابل ما كيوقع ليها حتى شي شونجمون. دونك غادي نحط لا فونكسيون اللي سميتها clear time out. غادي نفتح الاقواش ديالي وغادي نعطيها كبارامتر شنو الفاريابل اللي هو y. وطبعا y كتساوي set time out، يعني في هاد الحاله هادي كيف بحال اللي كنقولو راني ما بقيتش باغي هداك الشونجمون اللي كيوقع من بعد جوج ديال الثواني. دونك في هاد الحاله هادي ما غاديش يبقى كيوقع هداك الشونجمون. وغادي نجي ونحط بوطون ديالي طبعا هنايا. دونك نقولو input دو تيب button، نعطيها واحد لا فالور. دونك value par exemple est égal à stop. وغادي ندير من بعد l'événement الايفنت اللي سميتو اون كليك اوبليغاتوار، وغادي نعطيه هاد لا فالور اللي هي ماي ستوب. دونك نديرو هنا داك بريك باش نلقاو البوطون ديالنا كاينه على لين. دونك انجستري. دونك شنو درنا؟ قلنا له يعني جينا درنا لا كرياسيون ديال واحد لا فونكسيون. هاد لا فونكسيون شنو هو الدور ديالها؟ هو انني لو طون فاش نكليكي على البوطون اللي كيهمها شنو يوقع؟ يوقع واحد الكلير لاياش التايم اوت اللي عندي، يعني ما يبقاوش هادوك لي زيماج تيدوزو من بعد واحد لو طون. او بيان هداك ليفينمون اللي كيوقع، يعني ليفينمون ديالنا او بيان الدور ديال هاد سيت تايم اوت كتمكنني باش نقد دو طون زون طون ندير واحد لافي، ندير واحد الايفنت. دونك نوتخ اوبجيكتيف كيما قلنا فاش نكليكيو على البوطون ستوب ما يبقاوش لي زيماج ديالي كيدوزو. الوغ نمشيو نديرو ليكزيكسيون ديال هادشي هذا. دونك اكطواليزي. دونك لي زيماج ديالي هانتوما كيما كتلاحظوا ها هما دو طون زون طون تيدوزو. اجي دابا اسييو نكليكيو على البوطون اللي سميتها ستوب ونشوفو ليماج ديالنا واش غادي توقف. دونك ستوب. دابا نوتخ اوبجيكتيف هانتوما كيما كتلاحظوا
لو طون فاش كليكينا على البوطون اللي سميتها ستوب، ليماج ديالي بقات ستابل، ليماج ديالي بقات ستابل. نديرو اكتواليزي. الوغ هانتوما ها لي زيماج من بعد جوج ديال الثواني تيبقاو تيدوزو. دابا انا فاش غادي نكليكي على البوطون اللي سميتها ستوب غادي يوقع واحد الكلير للتايم اوت، يعني هذاك لو طون ديال جوج ثواني اللي دو طون زون طون تيبقى يدوز ما غاديش يبقى عندي، يعني لي زيماج ديالي ما غاديش يبقاو كيدوزو من بعد هذيك لا دوغي ديال جوج ديال الثواني. وطبعا قلنا باش نقدو نديرو هاد ليفينمون هذا خاصنا اوبليغاتوار هذيك لا فونكسيون اللي سميتها كلير تايم اوت. دونك نكليكي على البوطون ستوب، هانتوما كما كتلاحظوا ليماج ديالي ها هي دي بقات ستابل، سا دير وقع واحد الكلير لشنو، وقع كلير لداك تايم اوت اللي كان عندي واللي كان كيساوي جوج ديال الثواني واللي كان كيمكنني باش نقد من بعد واحد لا دوغي نخلي ليماج ديالي كدوز. دونك دابا شنو غادي نديرو، نكملو على داكشي اللي طلبو منا في لي لونسي، يعني قال لك بوطون ستوب اون ميم طون بوطون روبرون، يعني فاش نكليك على داك البوطون ديال روبرون ليماج ديالي تعاود دير نفس المهمه اللي كانت كديرها في البدايه، يعني بعد جوج ثواني يوقع واحد الشونجمون ديال ليماج. دونك كوم دابيتود غادي نديرو لا كرياسيون ديال دوطخ فونكسيون، نقدرو نعطيوها باغ اكزومبل السميه ديال ماي روبرون ولا اللي كان ماي راب ولا اللي كان. طبعا غادي نجي ندير لا كرياسيون ديال واحد البوطون اون كليك، طبعا خاصها تكون كتساوي داك لو نون اللي عطيناه لا فونكسيون. لا فالور ديالها غادي يكون reprend de type pattern, ça marche, enregistré. دونك هاد لا فونكسيون هادي شنو خاصها تكون كتساوي، خاصها تكون كتساوي y اللي كيمثل ليا set time out، او بيان با لا بين باش نحطو يعني الفاريابل اللي هو y، نجي جوستومون نحط set time out my peak 2000. ساوي دابا في البدايه هاد السكريبت هذا اللي كتلاحظوا عندكم هنايا الدور ديالو شنو هو، هو انه كيمكنني باش نقد نافيشي دي زيماج من بعد واحد لا دوغي ياك. السكريبت اللي من بعد منه او بيان لا فونكسيون الثانيه اللي هي ماي ستوب شنو جدير، كدير واحد الكلير للتايم اوت، يعني كتحبس ليا هذاك لو طون كي اكزيست، يعني ليماج ديالي اللي كانت كدوز من بعد جوج ثواني راه لا مشيت تعتمدت على لا فونكسيون كي سابيل كلير تايم اوت راه ما كتبقاش عندي ليماج تدوز من بعد ديك جوج ثواني، ليماج كتولي ستابل، كتولي في ليطا انيسيال ديالها يعني ستابل. من بعد شنو درنا لا كرياسيون ديال دوطخ بوطون. هاد البوطون يعني عطينا هكا فالور ليفينمون كي سابيل اون كليك، عطيناها ماي روب ماي ريب ولا يعني روبرون. الوغ لا فونكسيون ديالي شنو كتساوي، كتساوي set time out واللي طبعا هي اللي كتمثل لنا y est égal à set time out كتاكسبتي كبارامتر او بيان كفالور سميه ديال لا فونكسيون ديالي اللي مسؤوله على لافيشاج ديال لي زيماج من بعد واحد لا دوغي، وهذيك لا دوغي اللي انت بغيتي تعتمد عليها باش تافيشي ليماج ديالك من بعد النهار. دونك اونجستري كوم دابيتود، نرجعو لاباج ديالنا ونديرو اكتواليزي. دونك ليماج ديالي كما كتلاحظوا من بعد جوج ثواني هي دي كدوز. دابا انا غادي نكليك على البوطون اللي سميتها ستوب، ها انا كليكيت عليها في هاد ليطاب هادي. دونك دابا ليماج ديالي راه غادي تبقى ستابل، غادي تبقى فيكس. علاش؟ لانني درت واحد الكلير للتايم اوت. سا مارش. من بعد شنو غادي ندير، غادي نعاود ندير او بيان غادي نعاود نكليك على البوطون روبرون باش نخلي ليفي او بيان ليفينمون ديالي سا مارش كما كان في البدايه. دونك كليك على البوطون روبرون. دونك هانتوما كما كتلاحظوا معايا لي زيماج ديالي كيكونوا دو طون زون طون تيدوزو، كنكليكيو على البوطون اللي سميتها ستوب ليماج ديالي كتحبس، من بعد ما تنكليك على البوطون اللي سميتها روبرون ليماج ديالي كتولي ليطا انيسيال ديالها، سا فودير كيوقع واحد الشونجمون دو طون زون طون، يعني كيوقع واحد سيت تايم اوت اللي كيمكنني باش نقد من بعد واحد لا دوغي نافيشي دي زيماج. دونك ستوب كوم دابيتود
نحسبوا جوج ثواني ونشوفوا واش ليماج ديالنا غادي دوز. دونك 1 2. دونك كما كتلاحظوا ليماج راه مازال ستابل. نكليكيو على غوبخون وطبعا بعد جوج ثواني راه ليماج ديالي غادي يوقع ليها واحد شونجمون كوم دابيتود. دونك هذا هو الكود سورس، وهذا هو فيما يخص لينونسي ديال ليكزارسيس 8.